تعرف الشغل ده؟ الجمل ده بتعرفه يا جنجويد؟ تعرف الشغل ده؟ يا جنجويد، ها؟ تعرف الشغل ده؟ جبل عامر يا حبيب القلب، وين يا تاني؟ خدرك ده ما بتخط فوقه، خلاص. Stop، stop. دنجرا جبل ده، this mountain دنجرا، don't found any gold in this mountain. ها، تاني يا اخوي، طبعا الكلام ده بتعرفه، ما قاري امي، معلش عذرينك. يعني قلت لك يا اخوي الجبل ده خطر، تاني ذهب تاني ما في. جبل عامر ده خلاص، stop. والله stop دي ذاته ما بيعرفها يا اخوي، تاني ما بتجي هنا. المهم الجبل عامر ده صنع الميليشيا، هذا الجبل صنع الميليشيات المتمردة على هذا البلد اللي قتلت وفجرت واغتصبت النساء في الخرطوم. فمن الآن وصاعدا أيها الجبل، يا جبل عامر، من الآن فصاعدا لن يكون لك أي نصيب من الدعم السريع. ولا أنا قلت شنو؟ أسمع، تاني كدر بتاع دعم سريع ده نحن هنا ده ما دارينه. لو جاك أي دعام هنا ده زويطي بيه، زويطي بيه، وما تنسبي له ولا حبايه بتاع الذهبايه واحده. تاني stop. تاني جبل عامر ده للتنميه، للتعليم، للصحه، لمسانده الجيش، لمسانده الجيش، لمسانده الجيش وللقوات، قواتنا المسلحه. الجهه الجبل ده تاني ضلف دعامي ما بيدخل فوقه تاني. الجيش بس يستلم الشغل ده، يمشي في التنمية، يمشي في التعليم، يمشي في الصحة، يمشي في مساعدة المساكين. ما دارين أي ميليشيات متمردة يمسكوا الجبل ده تاني. خلاص، stop يا بتاعين الدعم السريع، بعد ده خلاص stop. تاني ما هنا قدرك ما بتخطوا في الجبل ده. بعد ده خلاص استلموه السودانيين. انتوا بعد ده ارجعوا افريقيا الوسطى، ارجعوا الكونغو، ارجعوا النيجر، ارجعوا بلدانكم جيتوها. بعد ده خلاص.